السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم السيجار بالكفته والخضره، خضرة مشوية عطاتهم واحد المذاق رائع. كما كتشوفوا في الشكل ديالهم كيجيو زوينين، مع الطريقة السهلة باش كنديروا هاد الطيه هادي باش كنطويوهم كتعطيهم واحد المنظر رائع، وحتى في المذاق كيجيو رائع. تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، وما تنساونيش من اللايكات ديالكم باش الفيديو ديالنا يطلع للناس اخرين. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، وديروا لي like للفيديو، الله يجازيكم بالخير. هنا بسم الله غنبدا معكم بالخضره. هنا خديت القرعة، جوج قرعات، وخديت واحد الدنجاله كتكون شوية كبيرة كما كتشوفوا معايا، وخديت واحد جوج فلفلات. الا كانت عندنا فلفله كبيرة كندير وحده، انا كانوا عندي هنا غير صغار خديت جوجات. كما كتشوفوا معايا كناخذوا هاد القطعة هذه باش كنقيو الخضرة، كنقطعوهم على هذا الشكل هذا، على الشكل كيكون طويل ورقيق كما كتشوفوا. والا ما كانش عندنا هذه كنحاولوا نقطعوهم بالموس بنفس الطريقة، يعني كنحاولوا نقطعوهم بالموس بنفس الطريقة كما كتشوفوا معايا. كندير لهم واحد شوية ديال الزيت، ملي كندير لهم شوية ديال الزيت كندير واحد شوية ديال الملح، شوية ديال البزار، واحد شوية ديال الثومه غبرة. صافي كنخلطهم مزيان مع ديك الزويته. ملي كنخلطهم مزيان كناخذ واحد اللاطه كنستفهم كما كتشوفوا معايا، وغندخلهم للفران وكنردوا معاهم البال، حيت دغيا كتشوى لينا ديك الخضرة حيت مقطعه رقيقه، يعني غير كتبدا تحمر لينا من الجناب وكتبدا تحمر صافي كنحيدوها. هنا خديت مقلة اخرى درت فيها واحد البصله كتكون شوية كبيرة، كنزيد عليها حتى واحد شوية ديال الزيت، شوية الملح، شوية ديال الثومه غبرة. هنا كتزيدوا حتى واحد شوية ديال الزعتر مع الخضرة، وكتزيدوا حتى مع البصله. المهم زيد واحد شوية ديال الزعتر حتى هما راه كيعطيهم واحد المذاق رائع. انا حتى بديت كنطحن الخضرة عاد زدتو. صافي كما شفتوا معايا هنا درت شوية ديال البزار، شوية الملح، وشوية ديال الثوم غبرة. صافي وكنبقى نحرك في ديك البصله حتى كتحمر لينا. صافي حتى كتحمر ديك البصيله وكتولي معسله كما كتشوفوا. كنبقى نحرك فيها في المقله ديالنا باش ما كتحرقش لينا. صافي هنا ملي كتحمر ديك البصله كنحيدها وغندير معكم الكفتة حتى هي بنفس الطريقة، يعني غندير الكفتة نتوما غتشوفوا معايا. صافي نحيدت البصله، خديت مقلة غندير فيها واحد شوية ديال الزيت، غندير فيها واحد 250 غرام ديال الكفتة. هنا الكفتة ديال البقري. صافي كنبقى نحرك فيها مزيان وانا كنفرتت فيها بشي معلقه خشبيه كما كتشوفوا معايا، يعني كنبقاو نحركوا فيها وكنفرتتوا فيها في نفس الوقت. كنزيدوا عليها واحد شوية ديال الملح، شوية ديال البزار. صافي كنبقاو نحركوا في الكفتة ديالنا كما كتشوفوا، وكنزيد واحد شوية ديال الزعتر. هنايا زدت واحد شوية ديال الزعتر، هنا الزعتر انا عندي مطحون. صافي المهم كنبقى نفرتت فيها على هذا الشكل هذا حتى كطيب لينا داك الكفتة. صافي هنا طفيت على الكفتة ودزت الخضرة من بعد ما تشوات ليا. هنا خديت ديك الفلفله حيدت ليها ديك القشرة كما كتشوفوا معايا. هنا راني درت واحد مطيشه صغيرة كما كتشوفوها، درت مطيشه صغيرة حتى هي قسمتها على 4 وحيدت لها ديك الزريعه اللي كتكون الوسط وشويتها مع الخضرة ديالنا. هنا خديت لها شوار غندير فيها ديك الخضرة ديالنا من بعد ما تشوات لينا، وغنطحنها مع ديك البصله. البصله هنا من بعد ما طابت ليا حتى هي غنطحنها معاهم. هنا اللي ما كانتش عندكم الهاشوار كناخذوا ديك القراده ديال الربيع وكنقردوهم مزيان. هنا زدت واحد جوج دروس ديال الثومه، الدروس ديال الثومه كنشويوهم في العافية، يعني كنديروهم وكيتشواو. ملي كيتشواو كنزيدوهم على ديك الخضرة وكنطحنوها. صافي هنا كناخذ واحد الاناء كنخلطوا ديك الكفتة مع ديك الخضرة، ديك الخضرة مشوية اللي طحناها في ال hachoir. كما قلت لكم الا كان عندكم ال hachoir كطحنوها في ال hachoir، ما كانش عندكم كتقردوهم مزيان بالقراده ديال الربيع. هنا كندير واحد 60 غرام ديال الجبن، 60 غرام ديال الفرماج احمر، وكندير واحد 60 غرام ديال الموتزاريلا، فرماج ديال الموتزاريلا. صافي كنخلطهم مزيان مع ديك الكفتة والخضره. صافي هنا من بعد ما خلطهم مزيان غناخذ الورقة ديال البسطيله. هنا انا هاد السيجار هادو كنخدمو بورقه اللي كتكون صغيرة، كناخذ ورقة صغيرة ديال البسطيله. والجهة الحرشه هي اللي كتشوف لعندنا، يعني الجهة الحرشه هي اللي كتشوف لعندنا، والجهة الملسه هي اللي كتكون لتحت. كندهنوها بواحد شوية ديال الزيت. صافي كنحط صبعي كما كتشوفوا معايا وكندفع ديك الورقة، يعني ملي كندفع ديك الورقة كيولي عندنا بحال الثنيات، يعني كما كتشوفوا معايا كتولي بحال الا متنيه. صافي كما كتشوفوا كنهز واحد الجهة وكنحطها على الجهة الاخرى. صافي كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا كنهز ديك الجهة وكنحطها، يعني كنوصل حتى لديك الراس كما كتشوفوا معايا في الفيديو، راه الطريقة موضحة في الفيديو. كناخذ واحد المعلقة ديال الحشوه كنحطها وكنبدا نطوي في البريوات ديالي. صافي كنبدا نطوي فيهم كما كتشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. هنا كندهن بواحد شوية ديال الدقيق مخلط مع الماء كما كتشوفوا، وكتجي الشكل ديالها والمنظر ديالها والمذاق ديالهم كيجيو رائعين كما كتشوفوا معايا في الشكل ديالها كيجي زوين بزاف، وملي كيطيبوا كيعطيهم واحد المنظر رائع. هنا غنعاود معكم واحدة اخرى كما شفتوا معايا كندهنوهم بشوية ديال الزيت، والجهة الحرشه هي اللي كتشوف من عندنا ديما، وكندفعوا ديك الورقة. صافي كندفعوا حتى كنوصلوا للاخر ديالها وكنهزوا داك الطريف في النص كنحطوا على داك النص الاخر، يعني النص كنغطيو به النص الثاني. صافي وكنديروا واحد المعلقة ديال الحشوه وكنبدا نطني في البريو عفوا في les cigares ديالي. صافي كنبدا نتني فيهم بهذه الطريقة هذه، كندهن بواحد شوية ديال ديك الدقيق مخلط مع الماء. صافي وكنسدهم. صافي كتجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا كتجي زوينة. هنا من بعد ما غنسالي غتشوفوا معايا الشكل ديالهم في اللاطه كيجيو رائعين. كندهن بواحد شوية ديال الزيت كما كتشوفوا، غنزيد لهم واحد شوية ديال الزيت. الزيت كيخلي لنا داك الورقة كتجي مقرمله ملي كيطيبوا كيجيو زوينين. هنا كنرشهم بواحد شوية ديال الزنجلان ابيض وشوية ديال الخشخاش او ال pavot اللي متوفر عندكم، كترشوا به les cigares ديالكم، يعني اللي متوفر به كتخدموا به les cigares ديالكم. بغي عندكم الزنجلان كديروه، عندكم ال pavot كديروه، عندكم ديك الزنجلان الكحل حتى هو كيجي زوين، اللي متوفر عندنا كنخدموا به وكيجيو رائعين. هنا غندخلهم للفران، الفران عندي مسخن من قبل، وكنقص عليهم الفران وكنخليهم حتى كيطيبوا. ملي غيطيبوا غتشوفوا معايا الشكل ديالهم. الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من اللايكات ديالكم باش الفيديو ديالنا يطلع، والله يجازيكم بالخير. دعموا لي القناة باللايكات، واللي عجبت القناة تابونا معنا في القناة، وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم. هذا هو الشكل النهائي ديالهم بعد ما خرجتهم من الفران، كما كتشوفوا كيجي زوينين في الشكل ديالهم وحتى في المذاق ديالهم. داك الخضرة مشوية عطاتهم واحد المذاق رائع. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، وما تنساونيش من اللايكات ديالكم، ونتلاقى معكم ان شاء الله فيديو الجاي.